Qari'an dengan nomor tampil PG034 akan membacakan surah Al-Baqarah ayat 231 dan seterusnya pada halaman 37. Bersiap PG048. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فامسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن إن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا ولا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا
إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون صدق الله العظيم. Baik, selanjutnya kami persilahkan Qari'ah dengan nomor tampil TQ 048 akan membacakan surah Al-An'am dimulai dari ayat 93 dan seterusnya pada halaman 139. Qari'ah dengan nomor tampil TQ 048 akan membacakan surah Al-An'am ayat 93 dan seterusnya pada halaman 139. Bersiap TQ 049. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون صدق الله العظيم.
Baik, selanjutnya kami persilahkan Qari dengan mencapai TK 049 akan membacakan surah Al-A'raf dimulai dari ayat 11 dan seterusnya pada halaman 151. Qari dengan mengambil TK 049 akan membacakan surah Al-A'raf ayat 11 dan seterusnya pada halaman 151. Bersiap TK 050. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنذرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. صدق الله العظيم. Baik, selanjutnya kami persilahkan Qari'ah dengan mentampil TK 050 akan membacakan surah Al-An'am dimulai dari ayat 136 dan seterusnya pada halaman 145. Qari'ah dengan mentampil TK 050 akan membacakan surah Al-An'am ayat 136 dan seterusnya pada halaman 145. Bersiap TK 051. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون صدق الله العظيم. Selanjutnya kami persilahkan Qari dengan mentampil TK 051 akan membacakan surah Al-Anfal dimulai dari ayat 70 dan seterusnya pada halaman 186. Qari dengan nomor tampil TK 051 akan membacakan surah Al-Anfal ayat 70 dan seterusnya pada halaman 186. Usia TK 055. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى أن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا
وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير صدق الله العظيم. Baik, selanjutnya kami persilakan dengan nomor tampil 3055 akan membacakan surah Al-A'raf dimulai dari ayat 185 dan seterusnya pada halaman 161. Kami dengan nomor tampil 3055 akan membacakan surah Al-A'raf ayat 185 dan seterusnya pada halaman 161. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين صدق الله العظيم.
Baik, selanjutnya kami persilahkan Qari dengan nomor tampil TI 057 akan membacakan surah Al-An'am dimulai dari ayat 145 dan seterusnya pada halaman 147. Qari dengan nomor tampil TI 057 akan membacakan surah Al-An'am ayat 145 pada halaman 147. Bersiap TI 063. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طائم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شهومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الهوايا أو ما اختلط بعض ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون صدق الله العظيم. Baik, selanjutnya kami persilahkan Qari dengan nomor tampil TI 063 akan membacakan surah Al-Imran dimulai dari ayat 133 dan seterusnya pada halaman 67. Qari dengan nomor tampil TI 063 akan membacakan surah Al-Imran ayat 133 dan seterusnya pada halaman 67. Bersiap TI 067. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم
وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين صدق الله العظيم. Baik, selanjutnya kami persilahkan Qori dengan nomor tampil TK 067 akan membacakan surah Al-Baqarah dimulai dari ayat 104 dan seterusnya pada halaman 23. Qori dengan nomor tampil TK 067 akan membacakan surah Al-Baqarah ayat 148 dan seterusnya pada halaman 23. Bersiap TK 069. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون صدق الله العظيم. Baik majelis hakim yang kami hormati, dipersilakan Qari dengan nomor tampil TK 069 akan membacakan surah Al-Baqarah dimulai dari ayat 222 dan seterusnya pada halaman 35. Qari dengan nomor tampil TK 069 akan membacakan surah Al-Baqarah ayat 223 dan seterusnya pada halaman 35. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا
فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم صدق الله العظيم. Selanjutnya dipersilakan Qari'ah dengan bertampil. Kami ulang. Qari dengan bertampil TG 071 akan membacakan surah An-Nisa dimulai dari ayat 94 dan seterusnya pada halaman 93. Qari dengan bertampil TG 071 akan membacakan surah An-Nisa ayat 94 dan seterusnya pada halaman 93. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة
وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما صدق الله العظيم. Majelis hakim yang kami hormati, peserta dan pengunjung yang kami banggakan, dengan berakhir TQ 071 maka berakhir untuk sistem aktif ya. Kami persiapkan untuk majelis takzir